سيبني حرام عليك، هموت في ايدك، ده انا هكسر دماغك. الست كائن مش ضعيف، لان ربنا خلقنا نستحمل وجع حمل وولادة. بايديكي انتي تقدري تغيري حياتك، واوعي تسمحي لاي حد يقلل منك ولا يحط كرامتك في الارض. انا اسمي ذكرى، وعندي 40 سنة، وعندي 3 اولاد: مريم 16 سنة، ومرام 14 سنة، ومحمد 10 سنين. وانا اتجوزت من وانا عندي 20 سنة. اتجوزت راجل اسمه سمير، مقتدر ماديا واكبر مني ب15 سنة. وانا في الوقت ده كنت زي اي بنت نفسها تتجوز واحد يجيب لها الدنيا كلها. وقبل ما احكي لكم حكايتي، بدعوكم بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل القصص والحكايات الجديدة أول بأول. وما ننساش الإعجاب بالفيديو ليكون دعما لنا لنستمر، وكمان شارك القصة مع كل أصحابكم عشان الكل يعرف إن فيها عبرة وعظة كبيرة. يلا تعالوا معايا وأحكي لكم حكايتي. في يوم صحيت من النوم كالعادة عشان أحضر الفطار وصحي الولاد للمدرسة، وقلت يلا يا ولاد عشان ما تتأخروش على المدرسة. صباح الخير يا ماما، صباح الفل يا قلب ماما، يلا يا حبيبتي قوموا يلا عشان ما تتأخروش. حاضر يا ماما. وانا دخلت اصحي سمير جوزي، ودخلت الأوضة بالراحة عشان ما يتخانقش معايا. حتى مرضتش افتح نور الأوضة، وقلت سمير سمير صباح الخير، يلا عشان تفطر وتروح شغلك. عايزة ايه يا وش النكد يا بومة؟ عايزة ايه؟ انا اسفة، انا بصحيك بس عشان تفطر وتروح شغلك. بره يا ولية، انا مش ناقص زن على الصبح. وانا خرجت من الأوضة وانا مكسورة الخاطر، ما هو ده اللي بيحصل معايا دايما. ومسحت دموعي وخرجت أضحك قدام الولاد ولا كأن حاجة حصلت. ولقيته خارج واحنا بنفطر وبيقول كولو كولو، ما هو ده اللي انتوا فالحين فيه، الأكل وبس. الولاد كانوا بيبلعوا الأكل بالعافية من كلامه اللي زي السم، وكانوا بيسكتوا خصوصا إنهم كانوا بيشوفوه بيضربني وبيشتمني وبيهني دايما. وسمير قعد ياكل معانا وقال ايه اخبار الدراسة معاكم يا ولاد؟ مريم ردت وقالت الحمد لله كويسة يا بابا. وانت يا محمد انت ومرام؟ انا الحمد لله كويس يا بابا. ومرام ردت وقالت انا كويسة يا بابا. لا طبعا مش كويسة يا ست مرام، سيادتك ناقصة 6 درجات في كل مادة. قوليلي يلا انطقي، انا حرمتك من حاجة؟ جيت في مرة وقصرت معاكي في المصاريف؟ مرام كانت بتخاف جدا من ابوها، وبدأت تتلخبط في الكلام وتعيط وقالت أنا أسفة، أنا أسفة يا بابا. وفجأة لقيت سمير قرب منها وقال انتي عارفة لو الشهر الجاي عرفت ان درجاتك قلت هعمل فيكي ايه؟ هكسر عظمك، انتي فاهمة؟ حاضر حاضر يا بابا. والولاد نزلوا على المدرسة، وانا كالعادة جريت انضف البيت واغسل واطبخ، ولقيت صاحبتي كوثر بترن عليا، وانا رديت عليها وقلت لها ايوه يا كوثر عامله ايه؟ ايوه ايه وبتاع ايه؟ انت مش بتردي عليا ليه يا ذكرى؟ انا اسفه والله يا حبيبتي، انت عارفه سمير جوزي مش بيحبني اتكلم مع حد في التليفون. لا يا ذكرى، جوزك مش عايزك تكلميني عشان انا بنبهك منه صح؟ لا يا كوثر مش كده، بس هو مش بيحبني اختلط بحد. خليك انت كده، يضربك ويبهدلك ويقل منك، انت حرة يا ذكرى. انتي بتقولي ايه؟ ده جوزي، يعني من حقه يضربني ويعمل اللي هو عايزه؟ ولا انتي عايزاني اتطلق وياخد عيالي من حضني؟ على فكرة يا ذكرى، انا ما قلتلكيش تتطلقي، بس بقولك يتعامل معاكي زي الناس يا حبيبتي. طيب ممكن تقفلي السيرة دي؟ شفتي بقى اهو الاكل اتحرق. اشوف الاكل وهرجع اكلمك تاني يا حبيبتي. انا كنت عارفة اني باجي على كرامتي كتير قوي، بس مفيش اي حل تاني. ولما دخلت الأوضة لقيت سمير ناسي التليفون بتاعه، ولما مسكت التليفون وفتحته لقيت عليه حاجات صعبة قوي، ولقيت سمير بيكلم ستات كتير وكلام صعب ما ينفعش يتقال ولا يتحكي. وبقيت عمالة أقرأ كل الكلام وأنا مصدومة ومش مصدقة. ولما جيت أقوم لقيت سمير في وشي وقال انتي بتعملي ايه؟ بتتجسسي عليا؟ لا يا اخويا مش بتجسس عليك، انا لقيت تليفونك وبعدين انا شفت كل حاجة بعيني. ايه كمية القرف دي؟ وانتي مالك؟
وبعدين انت بتيجي جنب تليفوني ليه؟ هما اهلك علموكي تفتحي حاجة مش بتاعتك؟ هو ايه اللي انت بتقوله ده؟ انا خلاص قرفت منك ومن عيشتك. قرفتي؟ والله حلو قوي اللي انا بسمعه منك ده. خلاص يلا امشي واطلعي بره، بس قبل ما تمشي يا حلوة هتقلعي كل الدهب اللي في ايديكي ده وهتتردي بالجلابية اللي عليكي. حرام عليكي اتقي ربنا يا شيخ، منك لله. انا ما جاتش جنبك لحد دلوقتي، وبعدين هو انت ليكي حاجة هنا؟ انت نسيتي نفسك ولا ايه؟ اهلك اللي ماتوا انا دفع لهم مهرك وما جابوش قشاية في البيت، وانا اعتبرت الفلوس اللي دفعتها دي تمنك. اهو واحدة تغسل وتطبخ وتشوف طلباتي احسن ما اشوف شغالة. انت للدرجة دي شايفني واحدة رخيصة؟ انا ما قلتش رخيصة، بس بعرفك مقامك عندي. ماشي يا سمير، اللي انت عايزه انا هعمله. انا قاعدة هنا ومستحملة قرفك عشان ولادي. ماشي يا ست البريئة، على العموم علاقاتي ملكيش دعوة بيها، مادام اكلك وشربك ومصاريفك مجابة ما تفتحيش بقك بنص كلمة، انت فاهمة؟ حاضر يا سمير، واعملي حسابك امي جاية بكرة هي واخواتي ومراتاتهم وعيالهم. حاضر يا سمير، ويا ريت تفردي وشك قدامهم وتعملي لهم احلى اكل. حاضر يا سمير. انا نازل ست نكدية صحيح. وكل ده وبنتي مرام كانت سامعة وشايفة كل اللي بيحصل، وكانت بتعيط ومنهارة خايفة ابوها يشوفها. وانا اول ما شفتها جريت عليها وقلت لها ما تخافيش يا مرام، انا كويسة يا حبيبتي، ما تخافيش، ما فيش حاجة حصلت يا بنتي. يا ماما بابا ده بيخوفني قوي. يا لهوي انتي مبلولة كده ليه يا بنتي؟ تعالي يا حبيبتي غير لك هدومك. بنتي مرام صعبت عليا قوي. تخيلوا بنت عمرها 14 سنة ممكن تتبول على نفسها من الخوف من أبوها، وكان دايما بيخوفها. وفي نهاية اليوم لقيت محمد ابني جاي وبيقولي ماما في حاجة كده عايزة أقولك عليها بس خايف تزعقيلي. ايه هي يا حبيبي؟ ما تخافش. شفت بابا امبارح داخل الشقة وبيتطوح وانا كنت رايح اشرب مية، ولما شفته استخبيت احسن يشوفني ويضربني. لا يا حبيبي، اصل بابا بيفضل سهران في الشغل وبيبقى جاي تعبان من بره. ماشي يا ماما. ولقيت مريم بنتي قاعدة جنبي وبتبصلي بغضب وقلت لها مالك يا مريم يا حبيبتي، انتي كويسة؟ مفيش حاجة يا ماما. بجد مالك؟ مفيش يا ماما، مضغوطة عشان الامتحانات بس. وعدى اليوم وتاني يوم حماتي جت هي واخوات جوزي ومراتاتهم وعيالهم. وحماتي اول ما دخلت قالت ازيك يا حبيبتي، عاملة ايه؟ الحمد لله يا ماما. امال فين ابني؟ سمير خرج وقال اهلا وسهلا، نورتوا البيت. وانت يا بنت يا ذكرى اجري يلا حضري الغدا بسرعة، اتحركي يلا. وانا اتكسفت قوي ولقيت في عينيهم نظرة شماتة. ودخلت المطبخ سمعت سلفتي نورة وهي بتقول اقوم اساعد ذكرى يا حماتي. اقعدي يا نورة، احنا ضيوفها يا حبيبتي، هي تخلص اللي وراها بمعرفتها. صح يما، انا عايزكوا تشقوها النهاردة. وانا كنت سامعة وساكتة وحضرت الغدا، وبناتي مريم ومرام هما اللي ساعدوني. وخرجت وقلت لهم يلا يا جماعة الأكل جاهز. وبعد يوم طويل من التعب والشيل والحط لقيت سمير داخل عليا وهو متعصب وبيقول انت يا ولية يا نكدية، انت لاوية بوزك ليه كده يا فقر؟ انا عملت ايه قولي بس؟ كنت قاعدة ساكتة ومش بتتكلمي خالص، قاعدة زي الكرسي، والمطلوب اعمل ايه يعني؟ انا سمعتك وانت بتقول لنورة مرات اخوك سيبوها هي تجهز الاكل، وكنت فرحان وبتضحك، وبناتي هم اللي ساعدوني. قولي بقى المفروض اعمل ايه مع ناس شايفيني خدامة؟ طب ما هي دي الحقيقة، انت هنا عشان تغسلي وتطبخي وتنضفي وتاخدي بالك من العيال ومني انا، وانت لو ما تلمتيش انا بقى هلمك، انت فاهمة؟ انا نازل دلوقتي ولو رجعتي ولقيتك نايمة هصحيكي بالضرب. ونزل سمير ولقيت بنت مريم دخلت عليا الأوضة وقالت انت ليه يا ماما بتسكتي على الإهانة دي كلها؟ رديت عليها وقلت لها عشانكم يا بنتي، والله بستحمل وبسكت عشانكم، عشان لو طلقني مش هيسيبكم معايا وهياخدكم مني.
وأنا مش معايا فلوس أعيش منها ولا حتى أقدر أقعدكم في أوضة. إحنا تعبانين أوي يا ماما، بابا بيعاملنا أسوأ معاملة. إحنا بنحبك أوي، إنت ما تستاهليش كل ده. وأنا كمان بحبك يا حبيبتي يا ماما. أنا كل يوم بعيط وبكتم صوت عياطي لما بسمع صوت مفاتيح بابا، وبخاف وانام على طول من كتر الرعب. واختي مرام من كتر الخوف عندها تبول لا إرادي، وانتي كل يوم بتتضربي قدام عينينا، ولو دافعنا عنك بننضرب معاكي. نصيبي بقى يا بنتي ان ده يبقى ابوكو. انا بخاف منه قوي. احنا مستحيل نسيبك يا ماما، حتى لو اتطلقتي هنيجي معاكي. ربنا يخليكم ليا يا حبيبتي، وما تخافيش، بكرة ربنا هيغير كل شيء. مين عالم، يمكن ربنا يهديه يا بنتي. يلا بقى يا حبيبتي روحي نامي. حاضر يا ماما. ومريم سابتني وهي زعلانة عليا، وانا فضلت قاعدة في الأوضة وخايفة انام يجي يضربني. وفضلت قاعدة 5 ساعات والنوم غلبني ونمت. ولما صحيت ما لقيتهوش برضو جه، واتصلت بيه ولقيته بيقولي انا في الشغل يا ذكرى، وكنت بايت عند واحد صاحبي ورحت على الشغل على طول. ماشي يا سمير. وانا قفلت مع سمير ولقيت كوثر صاحبتي بتتصل بيا وبتقولي يا ذكرى، انا لقيت لك شغل كويس قوي وهيناسبك وهيغير لك حياتك كلها. شغلي ايه اللي هيغير حياتي يا كوثر؟ انتي عارفة سمير كويس رافض موضوع الشغل ده خالص. ومين اللي هيقوله يا عبيطة؟ انتي ما تقولولوش حاجة خالص، ده شغل وانتي قاعدة في البيت. من البيت بجد؟ ايوه بجد. انت هتشتغلي على سيستم حجز رحلات. انا موافقة يا كوثر، ربنا يخليكي ليا يا رب. وفعلا اشتغلت على اللابتوب بتاع مريم بنتي، وقبل ما سمير يجي كنت بشيل اللابتوب مكانه وبقى قبضي 4000 جنيه. انا كنت بشيلهم وبحوشهم شهر على شهر. وفي يوم لقيت سمير جاي وبيتطوح كالعادة، ومحمد ابني كان صاحي، وسمير شافه وقال له اللي مصحيك ياض لحد دلوقتي؟ كنت بشرب يا بابا. بتشرب؟ تعالى هنا بقى وانا اعرفك ازاي تقوم في نصاص الليالي تشرب. وقعد يضرب محمد، والولد قعد يصرخ، وكلنا صحينا وجريت على محمد، وانا اخدت كل الضرب مكانه. وانا والبنات قعدنا نصوت ونصرخ لحد ما الجيران كسروا الشقة ومسكوا سمير وكتفوه. ولحد هنا استنوني في الجزء التاني من الحكاية. ولو أول مرة تشوفوني وتشوفوا القناة ياريت تشرفوني بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان كل ما انزل قصة وحكاية جديدة يوصل لكم مني إشعار على طول. واشوفكم في الجزء التاني إن شاء الله.